أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك اللهم إني أتقرب إليك بالصلاة على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك سيد المرسلين صلى الله تعالى وسلم عليه وعليهم أجمعين امتثالا لأمرك وتصديقا له ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه صلى الله عليه وسلم أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك واجعلني من عبادك الصالحين ووفقني لقراءتها على الدوام بجاهه عندك وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو جل جلاله الرحمن جل جلاله الرحيم جل جلاله المالك جل جلاله القدوس جل جلاله السلام جل جلاله المؤمن جل جلاله المهيمن جل جلاله العزيز جل جلاله الجبار جل جلاله المتكبر جل جلاله الخالق جل جلاله البارئ جل جلاله المصور جل جلاله الغفار جل جلاله القهار جل جلاله الوهاب جل جلاله الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله الباسط جل جلاله الخافض جل جلاله الرافيع جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله الحكام جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العلي جل جلاله الكبير جل جلاله الحافظ جل جلاله المقيت جل جلاله
الحاسبُ جلَّ جلالُ الجليلُ جلَّ جلالُ الكريمُ جلَّ جلالُ الرَّقيبُ جلَّ جلالُ المُجيبُ جلَّ جلالُ الواسعُ جلَّ جلالُ الحكيمُ جلَّ جلالُ الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحسن جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله المجيد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القدير جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الولي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضر جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله ذو الجلال والإكرام الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mahmudun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Ahyadun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mahin sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hashirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Aqibun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Taha sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Tahirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mutahharun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Tayyibun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Sayyidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Rasulun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Nabiun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Rasulur Rahmah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Qaimun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Jami'un sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muktafin sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mukaffi sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Rasulul Malahim sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Rasulur Rahah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Kamilun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Iklilun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mudassirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muzammilun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Habibullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Safiullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Najiullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Kalimullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hatamul Anbiya sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hatamul Rusul sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muhyi sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Munajjin sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muzakkirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Nasirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mansurun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Nabiur Rahmah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Nabiyyu Taubah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Harisun alaikum sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Maklumun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Syahirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Syahidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Syahidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mashhudun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Bashirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mubashirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Nazirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Munzirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Nurun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna
سراجٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مصباحٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم سيدنا مهديٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا منيرٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا داعٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا مدعوٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مجيبٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مجابٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا حفيٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا عفوٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا وليٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا حقٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا قويٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا أمينٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مأمونٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا كريمٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مكرمٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مكينٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا متينٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مبينٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مؤملٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا وسولٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو قوةٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو حرمةٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو مكانةٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو عزٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو فضلٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا مطاعٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا مطيعٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا كرم صدقٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمةٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا بشرى صلى الله عليه وسلم سيدنا غوثٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا غيثٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا غياثٌ صلى الله عليه وسلم سيدنا نعمة الله صلى الله عليه وسلم سيدنا هدية الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عروة الوثقى صلى الله عليه وسلم سيدنا سيرات الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط المستقيم صلى الله عليه وسلم سيدنا ذكر الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سيف الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حزب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا نجم الساقط صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا مجتبى صلى الله عليه وسلم سيدنا منتقى صلى الله عليه وسلم سيدنا أميون صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا أجير صلى الله عليه وسلم سيدنا جبار صلى الله عليه وسلم سيدنا
Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Tahir sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Tayyib sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Syafa'un sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Syafi'un sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Salihun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muslihun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muhaiminun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Sadiqun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Musaddiqun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Asidqun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Sayyidul Mursalin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Imamul Muttaqin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Qaidul Ghurril Muhajjalin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Khalilur Rahman sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Barun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Mabarun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Wajihun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Nasihun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Nasihun sallallahu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Wakilun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Mutawakilun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Kafilun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Syafiqun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muqimus Sunnah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muqaddasun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ruhul Kudus sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ruhul Haq sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ruhul Qist sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Kafin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muktafin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Balighun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Mubalighun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Syafin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Wasilun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Mausulun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Sabiqun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Saiqun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hadi sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muhdin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muqaddamun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Azizun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Fadilun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Mufaddalun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Fatihun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Miftahun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Miftahur Rahmah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Miftahul Jannah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Alamul Iman sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Alamul Yakin sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Dalilul Khairah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Musahihul Hasanat sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Mukilul Asharat sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Safu
فلان زلاد صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الشفاعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المقام صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القدم صلى الله عليه وسلم سيدنا مسؤول بالعيس صلى الله عليه وسلم سيدنا مسؤول بالمجد صلى الله عليه وسلم سيدنا مسؤول بالشرف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الوسيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السيف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفضيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الإزار صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الحجة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السلطان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الرضا صلى الله عليه وسلم سيد سيدنا صاحب الدرجة الرفيعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب التاج صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المغفر صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب اللواء صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المعراج صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الخديب صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البراق صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الخاتم صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب العلامة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البرهان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البيان صلى الله عليه وسلم سيدنا فصيح اللسان صلى الله عليه وسلم سيدنا مطهر الجنان صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وسلم سيدنا أذن الخير صلى الله عليه وسلم سيدنا صحيح الإسلام صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الكونين صلى الله عليه وسلم سيدنا عين النعيم صلى الله عليه وسلم سيدنا عين الغر صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الحلق صلى الله عليه وسلم سيدنا خطيب الأمام صلى الله عليه وسلم سيدنا علم الهدى صلى الله عليه وسلم سيدنا كاشف الكرب صلى الله عليه وسلم سيدنا رافع الرطب صلى الله عليه وسلم سيدنا عز العرب صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفرج صلى الله عليه وعلى آله اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وعمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذو الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم وترحمنا على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمدا وآل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم داحي المدحوات وبارئ المسموكات وجبار القلوب على فطرتها شقيها وسعيدها، اجعل شرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورأفة تحننك على سيدنا محمد عبدك ورسولك، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والمعلن الحق بالحق، والدامغ الجيشاط الأباطيل كما حمل، ف
فاطلع بأمرك بطاعتك مستوفزا في مرضاتك واعيا لوحيك حافظا لعهدك ماضيا على نفاذ أمرك حتى أورى قبسا لقابس آلاء الله تصل بأهله أسبابه به هديت القلوب بعد خوضات الفتن والإثم وأبهج موضحات الأعلام ونائرات الأحكام ومنيرات الإسلام فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة اللهم افسح له في عنك وجهه مضاعفات الخير من فضلك مهنآت له غير مكدرات من فوز ثوابك المحلول وجزيل عطائك المعلول اللهم أعلي على بناء الناس بناءه وأكرم مسواه لديك ونزله وأتمم له نوره واجزه من ابتعاثك له مقبول الشهادة ومرضي المقالة ذا منطق عدل وخطة فصل وبرهان عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم ربي وسعديك صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين الشاهد البشير الداعي إليك بإذنك السراج المنير وعليه السلام اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة اللهم ابعثه مقاما محمودا يعبطه فيه الأولون والآخرون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد عدد من صلى عليه وصل على سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه وصل على سيدنا محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه وصل عليه كما يحب أن يصلى عليه
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضاه له. اللهم يا رب سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وعطي سيدنا محمد الدرجة والوسيلة في الجنة. اللهم يا رب سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اجزي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء، وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الرحمة شيء، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من البركة شيء، وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من السلام شيء. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم أعطي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الكبيرة. اللهم إني آمنت بسيدنا محمد ولم أراه فلا تحرمني في الجنان رؤيته وارزقني صحبته وتوفني على ملته واسقني من حوضه مشربا رويا سائغا هنيئا لا نزمع بعده أبدا إنك على كل شيء قدير. اللهم أبلغ روح سيدنا محمد مني تحية وسلاما. اللهم وكما آمنت بسيدنا محمد ولم أراه فلا تحرمني في الجنان رؤيته. اللهم تقبل شفاعة سيدنا محمد الكبرى وارفع درجته العليا وآته سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت سيدنا إبراهيم وسيدنا موسى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نبيك ورسولك، سيدنا إبراهيم خليلك وصفيك، وسيدنا موسى كليمك ونجيك، وسيدنا عيسى روحك وكلمتك، وعلى جميع ملائكتك
ورسلك وأنبيائك وخيرتك من خلقك وأصفيائك وخاصتك وأوليائك من أهل أرضك وسمائك وصلى الله على سيدنا محمد عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وكما هو أهله وكل ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون وعلى أهل بيته وعطرته الطاهرين وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أزواجه وذريته وعلى جميع النبيين والمرسلين والملائكة والمقربين وجميع عباد الله الصالحين عدد ما أمطرت السماء منذ بنيتها وصل على سيدنا محمد عدد ما أنبتت الأرض منذ دحوتها وصل على سيدنا محمد عدد النجوم في السماء فإنك أحصيتها وصل على سيدنا محمد عدد ما تنفست الأرواح منذ خلقتها وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت وما تخلق وما أحاط به علمك وأضعاف ذلك اللهم صل عليهم عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومبلغ علمك وآياتك اللهم صل عليهم صلاة تفوق وتفضل صلاة المصلين عليهم من الخلق أجمعين كفضلك على جميع خلقك اللهم صل عليهم صلاة دائمة مستمرة الدوام على مر الليالي والأيام متصلة الدوام لا انقضاء لها ولا انصرام على مر الليالي والأيام عدد كل وابل وطل اللهم صل على سيدنا محمد نبيك وسيدنا إبراهيم خليلك وعلى جميع أنبيائك وأصفيائك من أهل أرضك وسمائك عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومنتهى علمك وزينة جميع مخلوقاتك صلاة مكررة أبدا عدد ما أحصى علمك وملء ما أحصى علمك وأضعف ما أحصى علمك صلاة تزيد وتفوق وتفضل صلاة المصلين عليهم من الخلق أجمعين كفضلك على جميع خلقك اللهم اجعل لي ممن لازم ملة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعظم حرمته وعز كلمته وحفظ عهده وزمته ونصر حزبه ودعوته وكثر تابعيه وفرقته ووافى زمرته ولم يخالف سبيله وسنته اللهم إني أسألك الاستمساك بسنته وأعوذ بك من الانحراف عما جاء به اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم
وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم اعصمني من شر الفتن وعافني من جميع المحن وأصلح مني ما ظهر وما بطن ونق قلبي من الحقد والحسد ولا تجعل علي تباعة لأحد. اللهم إني أسألك الأحزاب بأحسن ما تعلم والترك لسيء ما تعلم وأسألك التكفل بالرزق والزهود في الكفاف والمخرج بالبيان من كل شبهة والفلج بالصواب في كل حجة والعدل في الغضاب والرضا والتسليم لما يجري به القضاء والاعتصام في الفقر والغنى والتواضع في القول والفعل والصدق في الجر والهزل. اللهم إن لي ذنوبا فيما بيني وبينك وذنوبا فيما بيني وبين خلقك، اللهم ما كان لك منها فاغفر وما كان منها لخلقك فتحمله عني وأغنني بفضلك إنك واسع المغفرة. اللهم نور بالعلم قلبي واستعمل بطاعتك بدني وخلص من الفتن سري واشغل بالاعتبار فكري وقني شر وساوس الشيطان وأجرني منه يا رحمن حتى لا نكون له علي سلطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد الواحد صلى الله عليه وسلم صلاة دائمة إلى منتهى الأبد بلا انقطاع ولا نفاد، صلاة تنجينا بها من حر جهنم وبئس المهاد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم صلاة لا يحصى لها عدد ولا يعد لها مدد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكرم بها مثواه وتبلغ بها يوم القيامة من الشفاعة رضاه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأصيل السيد النبي الذي جاء بالوحي والتنزيل وأوضح بيان التأويل وجاءه الأمين سيدنا جبريل عليه السلام بالكرامة والتفضيل وأسرى به الملك الجليل في الليل البهيم الطويل فكشف له أن على الملكوت وأراه سناء الجبروت ونظر إلى قدرة الحي الدائم الباقي الذي لا يموت صلى الله عليه وسلم صلاة مقرونة بالجمال والحسن والكمال والخير والأفضال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأقطار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ورق الأشجار،
وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد زبد البحار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأنهار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد رمل الصحار والقفار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ثقل الجبال والأحجار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أهل الجنة وأهل النار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأبرار والفجار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما يختلف به الليل والنهار. اللهم صلاتنا عليه حجابا من عذاب النار وسببا لإباحة دار القرار، إنك أنت العزيز الغفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وذريته المباركين وصحابته الأكرمين وأزواجه أمهات المؤمنين صلاة موصولة تتردد إلى يوم الدين. اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم يا ذا المن الذي لا يكافى امتنانه والطول الذي لا يجازى إنعامه وإحسانه، نسألك بك ولا نسألك بأحد غيرك أن تطلق ألسنتنا عند السؤال وتوفقنا لصالح الأعمال وتجعلنا من الآمنين يوم الرجف والزلازل. يا ذا العزة والجلال، أسألك يا نور النور قبل الأزمنة والدهور، أنت الباقي بلا زوال، الغني بلا مثال، القدوس الطاهر، العلي القاهر الذي لا يحيط به مكان ولا يشتمل عليه زمان. أسألك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليك وأشرفها عندك منزلة وأجزلها عندك ثوابا وأسرعها منك إجابة، وباسمك المخزون المكنون الجليل الأجل الكبير الأكبر العظيم الأعظم الذي تحبه وترضى عمن دعاك به وتستجيب له دعاءه. أسألك اللهم بلا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، وأسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجب وإذا سئلت به أعطيت
واسألك باسمك الذي يذل لعظمته العظماء والملوك والسباع والهوام وكل شيء خلقته يا الله يا رب استجب دعوتي يا من له العزة والجبروت يا ذا الملك والملكوت يا من هو حي لا يموت سبحانك ربي ما أعظم شانك وأرفع مكانك أنت ربي يا متقدسا في جبروته إليك أرغب وإياك أرهب يا عظيم يا كبير يا جبار يا قادر يا قوي تباركت يا عظيم تعاليت يا عليم سبحانك يا عظيم سبحانك يا جليل أسألك باسمك العظيم التام الكبير ألا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا حسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا بارا ولا فاجرا ولا عبيدا ولا عنيدا اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا هو يا من لا هو إلا هو يا من لا إله إلا هو يا أزلي يا أبدي يا دهري يا ديمومي يا من هو الحي الذي لا يموت يا إلهنا وإله كل شيء إلها إلها واحدا لا إله إلا أنت اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم الحي القيوم الديان الحنان المنان الباعث الوارث ذا الجلال والإكرام قلوب الخلائق بيدك نواصيهم إليك فأنت تزرع الخير في قلوبهم وتمحو الشر إذا شئت منهم فأسألك اللهم أن تمحو من قلبي كل شيء تكرهه وأن تحشو قلبي من خشيتك ومعارفتك ورهبتك والرغبة فيما عندك والأمن والعافية وعطف علينا بالرحمة والبركات منك وألهمنا الصواب والحكمة فنسألك اللهم علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين ونسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلبي معرفتك حتى أعرف حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين.